65 كيلومتر مربع، أي ما يوازي 5 على 100 من مساحة لبنان. هاي المحمية بتمتد من ظهر البيدر شمالا حتى طماطمية حجزين جنوبا، 70% منطقة شوفية وعليه و30% امتداد لمنطقة البقاع الغربي. تأسست عام 1994 وكان على تأسيس النائب وليد جنبلاط اللي هو رئيس جمعية أرز شوف اليوم، بالإضافة إلى فريق عمل أنصار البيئة آنذاك. بوجههم تحية كبيرة من القلب، الله يزيدهم ويكثرهم يا رب. بهالمحمية انتم يا ستاتنا الكرام يا شبابنا الطيبة حتلاحظوا ممنوع الصيد، ممنوع قطع الأشجار، ممنوع المواشي بقلب الغابات، الأكل، الشرب، الكامبينج، البيكنيك، العمار، التدخين، نهائيا وعلى الإطلاق. كل اللي فينا نعمله نخترق الغابات، نتأمل الطبيعة، نصور، نعمل هايكنج إن حبينا شي يوم بموعد من عيوني وبنرجع. ولكن 3 مليون أرز فيه بأرز الشوف، كانوا مليونين كيف صاروا 3؟ أنا حوضح. 3 مليون ب5 غابات يا حلوين، مش بغابة واحدة. أول غابتين هن أرز عيني سحلطة نهرين مساحتهم 110 هكتارات، غابة أرز باروك اللي انتو هلق فيها مليونين أرز لحالها 400 هكتار مساحتها. في عنا غابة بالمعاصر، والغابة الأخيرة بنيحة، وهناك بينتهي الانتشار الأرز اللبناني جنوبا. ترجع للباروك. كل المعنى والحوالينا هلق هذا كله أرز، إنما مزروع زرع بالستينات أيام الله يرحم ودكم ويرحموا المعلم الشهيد كمال جنبلاط. كان أنذاك وزير زراعة بعهد الرجل الراحل الكبير شارح له، عمرهم من 55 ل 60 عام. ولكن أنا بدي أوعدكم اليوم حأوصل أنا وياكم لأقدم أرز بهالغابة، 2000 عام عمرها، وفرجيكم عليها. هاي المحمية مش مختصرة فقط الأرز، في عنا السنديان، في عنا الملول، في عنا الصنوبر، في عنا العنبر، عدة أنواع من الأشجار البرية الطبيعية. عنا ما يفوق 550 نوع بين نبات وأعشاب. منا أعشاب طبية طبيعية مثل الزعتر، القصعين، البربريس، الرباص. منا أعشاب مهددة بالانقراض عن نحميها، منا أعشاب نادرة. في عنا ما يفوق 210 أنواع من الطيور، النسر، الصقر، العقبان، البواشق، الحجل بكثرة. وأهم شهر عندنا بلبنان لهجرة الطيور هو سبتمبر أيلول. بيتغير المناخ، تتغير عوامل طبيعية، بتهاجر من لبنان لأوروبا لأفريقيا وبترجع لعنا بالصيف. في عنا الضبع، في عنا الذيب، الخنزير البري، الثعالب، الأرانب البرية، السيدات البرية، السناجب، حتى المرحلة الأخيرة والحمد لله اكتشفنا ثروة لبنان، اكتشفنا الغزال بقلب الغابة، وصرنا شايفينه مرأى العين كذا مرة ومصورينه كمان. كيف اكتشفناه؟ شغلة مبسطة وسهلة. من وقت ما صارت محمية وعيون ساهرة وفريق عمل ومنعت الناس تفوت بطريقة عشوائية، صار في تنظيم للرحلات، صار في وقت الزيارات صرنا نشوفهم. نعم بجرحة كبيرة وبغصة أكبر، عدو اللدود للطبيعة هو الإنسان، يكف إيده عنا طبيعة بألف خير. عدو اللدود للأفعى هو النسر والصقر، اثنيناتهم موجودين في توازن طبيعي. عدو اللدود للخنزير هو الضبع والذيب. ليش بدي اتدخل؟ اترك الطبيعة طبيعتها. هذا بالنسبة للتوازن. بالنسبة للمناخ هذا انتم اليوم بساعة بتكونوا على الثلج وبساعة بتكونوا على البحر. هاي مناخ لبنان، هاي طبيعة لبنان. حتى الأهم من الاثنين، بالمغرب في أرز، بأمريكا في أرز، بفرنسا في أرز. أما الأرز اللبناني الله خلقه بلبنان وميزه عن العالم. هذا لا يعني إنه لا سمح الله أرز مش حلو، استغفر الله. مثل ما الله خلقنا، خلق الأرز بلبنان وبرات لبنان رائع ورائع جدا، إنما بلبنان ميزه. أول ميزة حتشوفوها العين بعد لحظات، جمال الأرز اللبناني بفلشته. ولا أرز بالعالم، ولا أرز بالعالم عنده هذا الجمال. البرانشز تبع الأرز بتروح بال20 متر عروض، بين الأرز الثاني بالعالم دايما جيل ستريت سبان. الميزة الثانية والأهم جماله بثمرته. ليه؟ حنشوفها كمان. لأن سبحان الله أغلب ثمار العالم نزول إلا الأرز اللبناني ثمرته طلوع. أغلب ثمار العالم نزول إلا الأرز اللبناني دائما ثمرته طلوع. من هالمنطلق بالأمس القريب تعرضنا لسؤال مهم جدا: ليش يا لبنانية، ليش يا لبنانية اخترتوا الأرز شعار بلدكم بلبنان، مع انه في تنوع، في سنجان، في ملول، في صنوبر؟ ليه الأرزة؟
جينا فكرنا، لأن صامدي، لأن خالدي اخترناها شعار بلدنا. من قبل ما نيجي على الدنيا الأرض صامدي وخالدي، نموت نحن أولادنا والأرض صامدي وخالدي. صامدي وخالدي على غير جبلتنا أبدا يا حلوين. مش هذا السبب اخترنا الأرز اللبنانية شعار بلدنا لعدة أسباب، ولكن إلي الشرف أعطي سببين كافي للشعب اللبناني تياخذوا السببين بعين الاعتبار تفكير الأرز رمزه وشعاره. أول سبب اخترنا الأرز اللبنانية أولا للتواضع والانحناء. توصل الأرز بعمر وعمرها وبتطلع طلوع تنحنى وبتروح بالعرض، ولأن التواضع رائع ومهم جدا. القدرة الإلهية خلقت من أرزتنا عبرة للعالم، خلقت أغلب ثمار العالم نزول إلا الأرز اللبناني ثمرته طلوع. فصار فينا نقول اخترناها لسببين، للتواضع بثلج جناحها وللشموخ بثمرتها. فبيقدر اللبناني يكون متواضع وبيقدر اللبناني يكون شامخ بنفس الوقت. فإن الشرف هيدي أرزتنا، هذا رمزنا، هذا شعارنا، وهذا علمنا. أما أي إنسان بالعالم بيحب يزرع أرز لبنانية نحن ما عندنا مانع، ولكن بتتطلب منه 3 تمنيات الأرز تتعيش، فليهم مستحيل. أول تمني الأرز بتعيش بارتفاع 800 متر لل 1800 متر، هذا مكانها، هي طبيعتها. الأرز بتعيش بمنطقة مثل ملاحظين كلها صخور صونية كلسية مركبة. الأرز بتشق الصخر وتمشي تارة محطة. والأهم يا حلوين الأرز تعشق وترغب المناخ البارد أي الثلج، لأن احنا حنوصل لل 1750 متر وعلى سطح البحر، أعلى قمة 2000. الثلج عندنا له عادي يكون ما يفوق ال4 أمتار ثلج. بدي إياكم كلكم تطلعوا على اليمين، على اليمين، على اليمين. شايفين الأرز هونيك؟ هيدي أول أرز عمرها 600 عام تقريبا. شايفين التواضع ما أجمله والشموخ بنفس الوقت. فهيدي عينة من عينات الأرز القديم. ولكن من 2004 لليوم يا حلوين 10 سنوات، ب10 سنوات صرنا زارعين لحد الآن 126 ألف أرزة. 126 ألف أرزة. هدفنا لبنان الطبيعة، لبنان الخضار، لبنان المحميات، على أمل يا رب لبنان كله يصير محميات طبيعية. باقي عندي المحطة الأخيرة ما راح ازعجكم فيها بالأوتوكار. هي كيف بيطلع عنا أرز لحاله من تلقاء نفسه بدون ما حدا يزرعه. ليش الأرز بعمرها 3000 سنة وبعد ما ماتت؟ الإنسان 120 سنة في ذمة الله، مش هيك؟ ولا شجرة بالعالم عيشت 2000 إلا الأرز اللبنانية 3000 سنة وبعد عيشة. فحبيت هالسببين، وهيدي المحطتين عندنا بجولتنا اشرح لكم اياها مع المحطة الثالثة اللي هي أقدم أرز فرجيكم عليها. أهلا وسهلا فيكم، وسوري كترت حكي كثير عليكم ما توزوني، بس بدوري قاعد بدي احكي كثير هلا ب10 دقايق، سامحوني. على امل ان شاء الله يا رب الامارات نقدر انا وياكم بعد شوي نوصلكم لاغلى شيء بالنسبه لنا، هو الارز الكبير، وهو اللي 70% من زوار ارز الشوف وخاصه الخليج العربي بيجوا مش تيزوروا الارزه، بيجوا تياخذوا العسل. لا العسل كمان بنحكي عنه. يعطيكم العافيه واهلا وسهلا. كيفك يا حلو؟